شموسة، شموسة. ها. راح يجي شهر رمضان ونصوم بيه ونحصل حسنات. اي ادري، بس اني كلش ضايجة. ليش؟ وهاي السنة شهر رمضان يجي ويا المدارس، انا ما حقدر اباوع المسلسلات. شبيك شموسة؟ المفروض تفرحين مثلي، والأجر همينا راح يزيد، وهم ندرس وهمينا نصوم، وإن شاء الله الله ينجحنا. يا معلمة، مسلسلات كلهن شلون حتفوتني؟ حتابعهن كلهن. شنو؟ تنتظرين شهر رمضان على مود المسلسلات؟ يمكن اجى ابوي عند دقية الباب. هلا بابا. هلا حبيبتي، شو شلونك؟ هلا فطوم. خليت مواعيد المسلسلات حتى ما تنسى. شنو؟ انت بعدك مصرة على المسلسلات؟ هو بشهر رمضان أحلى شي المسلسلات. لا شموسة، انت خطأانة. شهر رمضان شهر العبادة، شهر المغفرة. لازم نسوي جدول لقراءة قرآن، صوم، صلاة، مو مسوي جدول للمسلسلات. ترى أنا هم حصوم. شنو فائدتك من الصوم وانت مقضيتها كلها على المسلسلات، والمسلسلات كلها سلبية؟ صح كلامك فطومة، أني راح أعوف المسلسلات، حق القرآن، أصلي، أصوم. عفي عليك شموسة، لأن سمعتي كلامي، وهسه أخلي بابا ياخذنا لدورة القرآن. امشي خل نروح نقعده. بابا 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 بابا. اذن. ودينا دورة القرآن. ها؟ ودينا دورة القرآن. انت شموسة لو بس انت؟ أنا وياها. انت راح تروحين ويا فطومة؟ تقرون قرآن؟ إيه. يلا روح بدلوا وتعالوا.